السلام عليكم احبابنا خدنا الزميل تاعنا وجميع متابعين مجوهرات بابا بلال وقناة مملكة الزواولة الخاصة بمجوهرات بابا بلال. خاوتنا احبابنا، في هذا الفيديو جبنا لكم 3 pièces parure ايطالية massif، فيها لبسة ولا اروع، فيها المنقوش وفيها la bague كذلك في ال massif، بسعر 920,000 للجرام، يعني سعر مش راح تلقاه في السوق، لأنه ارتفاع الذهب حاليا. سعر ال cassé رانا نشروه مكسر. راني نحكي على مجوهرات بابا بلال ب880,000 الإيطالي، والمحلي ب860,000 وهبط. وعندنا l'affaire مثلا كيما هذه راكم تشوفوا ب920,000 غرام، الوزن تاعها فيها 28 غرام فاصل 88، سعر إجمالي 26,570,000. ماهيش فندامة، ذهبك زينة وخزينة. خوتنا حبيبنا، للحاجة والاستفسار توصلوا معنا الصفحة الرسمية على الفيسبوك بيع المجوهرات محلي ومستورد عند بابا بلال، أو على الانستغرام bijouterie بابا بلال. وهذه الصورة 3 pièces هذو، ثلاث قطع الإيطالية. خوتنا حبابنا، خلوكم الرقم في نهاية الفيديو، للحج أو استفسار تواصلوا معنا، نحن في خدمتكم. ربي يحفظكم، الله يعطيكم الخير. allez allez.